المناحب هاي الناس ما بيها من حنيتك، ما بيها من حنيتك. تخيل حياتي بدونك، الله القلب شلونك. سر الحياة مو بالماي، سر الحياة عيونك. لا سر حياة عيونه ويلي حب واحساس انا ما سمعته ونزلته بسنابي وانستغرامي، وحتى اتذكر كتبت يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. ما شاء الله. يعني الله يحفظه ما شاء الله. ونشوفه شاب مكسر الدنيا. هذا هسه فجأة ذاك ايش يسوي؟ ايش دعوه غنى الجمله تخيل حياتي بدونك، غناها بهالعربه وهالحس، وهي جمله كلها على بعضها جملتين بالضبط يعني.